سلام، مازال مستمرة معكم مع فيديوهات ديال الرحلة ديالي لتركيا، وهاد المرة لانطاليا. في الفيديو السابق كان في كامير، ولا كنتو باغيين حتى نتوما ان شاء الله تجيو كنصحكم تشوفوا الفيديوهات السابقة ديالي حيت خليت لكم معلومات مفيدة. صباح الخير عليكم من وسط انطاليا. انا دابا في l'hôtel، صورت لكم جولة هنايا في ال chambre اللي انا خديت. هاد l'hôtel غنخلي لكم السمية ديالو حيت غادي تحتاجوه الا جيتو لهنايا، vraiment قريب لكل شيء، يعني 7 دقائق غادي تمشيو للمارينا اللي معروفة هنايا، يعني البلايص كاملين اللي غادي تقدروا تزوروهم في نهاركم غادي تزوروهم غير à pied. الترام حتى هو حدايا او هنايا، يعني 2 دقائق غادي تلقاو الترام. الموقع ديالو صراحة زوين. بالنسبة للفطور كان عادي جدا، حتى انا ما فقتش بكري حتى ديك 9 ونص، هو كيسالي مع 10، يعني لقيت داكشي vraiment بدا كيسالي، ولكن كان فطور عادي. ولفت على الفطور ديال كامل اللي كان vraiment متنوع بزاف. المهم انا غادي ناخذكم جولة هنايا، غادي نشوفوا شنو هما les activités اللي نقدروا نديروهم. كاينين بزاف ديال les activités، mais انا تقريبا بديت كنعيا حيت vraiment بقى ليا واحد 3 jours هنايا. نقدر ندير الجولة ديال اللي كديو الشلالات، هي اللي باغا نشوف هنايا، وغادي نديكم معايا لواحد المول اللي معروف هنايا. غادي ناخذ même pas 10 minutes، غنمشيو قليل نتمشى غير على رجلي، ويلاه معايا. بالنسبة للمعلومات اللي خصكم تعرفوا على انطاليا، بان الحرارة كتكون فيها مرتفعه. جاتني صراحة سخونة par rapport اسطنبول و par rapport كامير، لان كامير كتكون على البحر، donc ما كتحسش بديك الحرارة المفرطه. mais هنايا ملي كتكونوا كتمشاو من الاحسن في ال programme ديالكم ديروا des malls باش هكا كيكونوا climatisés وما تكونوش كتمشاو على ديك الشمس اللي كتكون قاصحة بزاف في النهار. الصباح ديروا les malls، العشية هكا ديروا شي excursion على ال bateau وتكونوا قرابين للمارينا على البحر، باش هكايا شي شوية كتكون ديك الحرارة كتهبط. وبالنسبة للاثمنه ديال الملابس، تركيا ما بقاتش رخيصة بزاف كما الاعوام اللي قبل، يعني par rapport المغرب راه نفس الاثمنه تقريبا، غير هي الا بغيتي شي حاجة اللي رخيصة راه ما غاديش تكون ال qualité زوينة، بغيتي شي حاجة اللي غادي تاخدها غيخصك vraiment تزيد الثمن باش تلقى la qualité اللي مزيانه. donc ما بقاتش شحال هادي كتمشي تركيا كتعمر les valises بقوة الحوايج، لا ما كاينش داكشي. وهنا كنت كنحاول نصور لكم باش تعرفوا حتى نتوما la qualité وتعرفوا الاثمنه ديال كل حاجة، البوركينيات وهذا. المهم حاولت نصور لكم شوية شوية من الحال. بالنسبة للمول اللي جيت ليه سميتو مارك انطاليا، كاين في ال centre-ville نيت، يعني قريب للوطيل كما قلت لكم، تمشيت غير على رجلي باش وصلت ليه. كاين هنايا مادو، كاين فين تاكلوا، فيه مختلف les marques اللي غادي تقدروا تلقاوها. كاينه LC Waikiki، LC Waikiki جاتني ناقصه شي شوية ثمن par rapport المغرب، donc حاولت ناخذ هنايا شي بيجامات وهذا. بالنسبة les marques الاخرين جاوني نفس الاثمنه، surtout les grandes marques راه نفس الاثمنه par rapport المغرب. كما كتشوفوا هذا هو الترام ديالهم، حتى هو كيسهل الصراحة التنقل. واصلا هنايا الا خديتو داك لوطيل اللي قلت لكم vraiment قريب، انا كنتمشى على رجلي، يعني ما احتاجيت لا ترام لا طوبيس لا والو، كلشي قريب. هذا المول قريب، ال centre لداخل قريب، جهة مارينا عاوتاني حتى هي قريب فين غادي ديروا les excursions au bateau، يعني كلشي قريب ليكم. هنا كنت كنتمشى في centre-ville داخل حتى طحت على وحدين كيديروا الصناعة اليدوية، كما كتشوفوا هنايا عندهم مخدات زريبيات، داكشي زوين بزاف. واحد الرسام اللي كيرسم على هادشي، وصراحة ما كانش عندي ال bagage كيفاش غنقدر نجيب هادشي كامل، mais الاثمنه كانوا في المتناول. الا كنتو كتمشاو هكا قلت لكم دخلوا على الدروبه، غادي تلقاو هنايا الصناعة التقليدية، محلات ديال الصناعة التقليدية اللي غتقدروا تاخذوا فيهم داكشي زوين بزاف. انا جيت دابا باش غادي ندير الجولة ديال القارب. قالوا لي تسناي واحد نص ساعة ان شاء الله باش غادي يدخل دابا ال bateau مع 6. الجولة فيها ساعتين كديكم للشلالات. دوك الشلالات صراحة لا جيتو ما تغطاوهمش باش انكم تزوروهم، حيت واحد المنظر اللي غزال من الجبل كيكون نيشان البحر. donc واحد المنظر اللي زوين بزاف، ونيت بغيت نديرها مع الغروب. سولت l'agence الاولى والثانية والثالثه، قالوا لي c'est bon complet، حتى فقدت الامل، قلت صافي خليها حتى الغدا. mais دزت اخر وحدين هما يقولوا لي راه باقي صافي باقي نص ساعة وغادي يدخل دابا ال bateau. انا كنتسنى، انا ما مشيتش بعيد، جالسة كنرتاح شي شوية وغادي ندخل ان شاء الله وغنديكم معايا. بالنسبة لثمن الجوله، ثمن الجولة 45 دقيقة اللي كيديروها غا في وسط tour ديال المدينة ب 45 دقيقة ب 600 ليرة، و 1200 ليرة هي هذه اللي غادي ندير فيها ساعتين، جولة ديال ساعتين ما فيها لا ماكله لا والو، غير كيديوكم لهاد الشلالات اللي قلت لكم. وكاينه الجولة ديال 6 ديال السوايع ب 1800 ليرة. من هذا الجسر المعلق كما كتشوفوا الزجاجي كتقدروا تشوفوا داك المنظر الغزال ديال مارينا كاملة. راه مجاني l'ascenseur كيهبطكم كيطلعكم. انا طلعت من الدروج الا بغيتو تشوفوا المناظر وانتم كتمشاو، وعاد من بعد تعاودوا تهبطوا في l'ascenseur. من بين المعالم السياحية اللي تقدروا تزوروها هي هاد البوابة هادريان اللي مشهورة هنايا، ما بين المعالم السياحية في أنطاليا اللي كتلقاو فيها الزوار الأكثرية كيجيو يزوروها، وكاينين هنا حتى العرايسات كيجيو يتصوروا فيها، وهي ما بين البوابة اللي غادي تدخلكم نيشان للمدينة القديمة. البوابات كيخرجوكم على هاد المنطقة اللي سميتها كاليتشي اللي مشهورة بزاف هنايا، فيها بنايات اللي زوينين بزاف كتصلحوا للتصاور، en même temps كاينين des restaurants اللي باغيين شي حاجة شيك، باغيين شي حاجة ديال l'ambiance وهذا. après كتقدروا ترجعوا عاوتاني للساحه اللي هي déjà فين ما درتو كتلقاوها، هاد الساحة هادي اللي فيها محلات، سوا بغيتو glace سوا بغيتو تاكلو سوا. alors هنايا النهار الثاني جيت باش غادي ناخذ l'excursion ديالي ديال ال bateau. هذا هو ال bateau اللي غادي نمشي فيه. كما كتشوفوا البارح سبحان الله ما كتبش انني نمشي في هذاك ديال 6، تاني لا وردوا ليا فلوسي، وجيت اليوم باش نمشي في هذا ديال الوحدة، من الوحدة حتى ل3 ان شاء الله. المهم حنا داخلين دابا ويلا معايا. Tuvaletlerimiz alt katta bulunmaktadır. Tur süresi boyunca hatıra fotoğraf çekimi yapacağız. Almak zorunda değilsiniz ama lütfen gülümseyin. Liebe Gäste, willkommen. عليكم. حنا في نهار جديد. كيف ما شفتوا، الصباح ديتكم معايا في الجولة ديال القارب، مشينا شفنا دوك الشلالات الغزالين اللي سبحان الخالق كيكبوا نيشان في البحر. البارح ما كانش كتاب لي انني نديرهم، وكل تخيره فيها خيره، ما عرفتش شنو هزات عليا. الحمد لله كاع منين خلصت وردوا لي فلوسي، ولا غد ليه مشيت مع الوحدة ديال الصباح باش يبقى لي هكا العشيه. عندي واحد l'activité غنديكم معايا لواحد البلاصة اللي زوينة بزاف. فاش كنت كنقلب انا لقيتها انها بالخلاص، mais ملي كتزيدوا تقلبوا، الا كنتو درتو غير la recherche على انطاليا، غادي تكون طلعت لكم هذيك البلاصة اللي زوينه، دايرة بحال ديزني لاند، واحد القصر اللي غزال بزاف، وكيكونوا فيه عروض ليليه. donc دوك العروض الليلية كيكونوا بالمجان، ولكن الا بغيتو دوزو نهار كامل في الالعاب المائيه، donc هذيك كتخلصوا عليهم، هي شي 600 درهم. حنا دابا غادي فابور، غادي نمشي ان شاء الله مع transport غادي يجي يديني. تقدروا تريزيرفيو الجولة ديالكم مع GetYourGuide. هما الصراحة كيديروا اثمنه رخيصة بزاف، 120 درهم دابا فيها transfert l'aller وال retour باش يديوني، وهما قرابين باش يوصلوا عندي. يلاه معايا.